سلام. كي دايرين البنات؟ لاباس عليكم؟ هانين؟ نتمنى تكونوا كاملين بخير وعلى خير ان شاء الله. وانتم تتشوفوا الفيديو ديال اليوم. اذا على بركه الله. سمحوا لي واخا تنطلع عليكم الصراحه في الفيديوهات، ولكن ماشي لخاطري، معليش البنات. كي دايرين؟ لاباس؟ شوفوا اليوم غادي نعطيكم جوج وصفات. الاولى هي ديال الخزامه ديال اختي ديال تنظيف الرحم. غديريها اختي قبل الدوره الشهريه. هاد الوصفه هذه اللي غادي نعطيك ديال الخزامه غديريها اختي قبل الدوره الشهريه. والوصفه الثانيه غادي نعطيها لك اختي مني تسالي منك الدوره الشهريه، غادي تعودي تشربيها ان شاء الله حتى النهار 10 ايام. يعني من تسالي منك الدوره الشهريه وانت تشربي فيها حتى النهار 10 ايام. اذا على بركه الله. الوصفه الاولى كيف ما قلت لي تنظيف الرحم. ضروري البنات تنظفوا الرحم وتهزوا الوالده ديالكم. هذه الا ما كان عندكم حتى شي حاجه. اما الا كان عندكم شي مشكل في الرحم ديالكم فراه الوصفه الثانيه ان شاء الله غادي تحيدوا باذن الله. الوصفه كيف ما قلت لكم اللي تنظيف الرحم. اولا اختي غادي تشدي واحد الكاسرونه ديال الماء، غادي ديري فيها واحد يطرو ديال الماء، وغادي ديري فيها بحال هكايا هكيمت حفينه هكا ديال الخزامه، يعني حفينه وافيه ديال الخزامه، وغادي ديريها اختي تغلي فوق البوطه. فاش غادي ديريها تغلي فوق البوطه؟ يعني تغلي وتعاود، تغلي وتعاود وخليها اختي حتى تتبرد مزيان. ولكن قبل ما تبرد، فاش تكون يا اختي في هذيك الكاسرونه تتغلي، سدي هذيك الكاسرونه حطيها في الارض، حطي ديك الخزامه ديالك في الارض، وحاولي اختي تحيدي السروال ديالك وتحيدي البيكيني ديالك وجلسي فوق هذيك الخديمه ولا البرمه ولا شفتي فين دايره هاد الخزامه هذه، حاولي تجلسي فوقها. ولكن عندك تقيسك هذيك راه تكون حاميه. خلي اختي هذاك البخار ديالك يطلع معاك من التحت مزيان مزيان مزيان. عرفتي البنات تتحسي بالسخونه طالعك من التحت. والله البنات اقسم بالله الا كان شي برد ولا شي حاجه تيتحيد. راه ماشي غير جاو سموا على هاد الخزامه هادي، راه منظف مطهر وفي نفس الوقت تحيد جميع الميكروبات. راها واعره الصراحه هاد الخزامه هادي. والله البنات ما تنكذب عليكم، ديروها. وكيف ما قلت خليوها في ديك الكاسرونه وحطوها على الارض، وحيدوا هذاك السروال ديالكم وداك الشيء، وخليو داك البخار يطلع معاكم. صافي فاش يطلع معاكم صافي حيدوا هاد الخزامه هادي، صفيوها. مني تصفيو الخزامه عودوا تشربوا كاس ديال الماء ديال الخزامه من هاد الخزامه هذه. ولكن هاد الطروفه هادو اللي حيدتوهم من ديك الخزامه اللي مرقده في داك الماء، حاولوا ديريهم اختي في واحد الكميصه وديريهم من التحت ديالك. اذا ملي تديريهم من التحت ديالك تيجر لك كاع دوك الميكروبات. والله البنات شتي داك بحال الخنونه وهي خضره، هذاك الشيء تيهبط لك يا اختي من التحت. والله يا اختي ما تنكذب عليك تيهبط. وداك البرد تتمصوا هاد الخزامه هادي. راه تنهضر البنات عن تجريب، حيت انا راه حنا عيالات كاملين متعرضين للبرد، متعرضين لاي حاجه، لانفيكسيون، اي حاجه متعرضين ليها. ورحنا غير بشر. انا البنات تنجرب هاد الوصفه هذه. والله يا اختي ما تيبقى فيا البرد قسما بالله، خصوصا ملي تكون فيا الحكه. فهاد الخزامه هذه راه تتقضي على الحكه. هذه اختي هاد الوصفه اللي قلت لك غادي ديريها قبل الدوره الشهريه. وفاش غادي صافي غادي ديري هاد الوصفه، حاولي اختي تهزي الوالده ديالك. رانا حطيت لكم فيديوهات كيفاش تهزوا الوالده ديالكم. مره حطيتها يمكن شي 2 مع 3 المرات كيفاش تهزي الوالده ديالك. الا ما عرفتيش قوليها لي اختي نعاود ندير لك فيديو ومرحبا. تهزي الوالده ديالك صافي تسناي تجيك الدوره الشهريه ديالك ولا الدم ولا الحيض ولا كل شنو تيقول ليها. فاش اختي غادي تجيك هذيك الدوره الشهريه غتسناي حتى تفوتك. مني غادي تفوتك انا غادي نعطيك الوصفه الثانيه اللي غادي تليق لك ديريها اختي مني تفوت منك الدوره الشهريه. وهنا اختي فاش غادي تفوت منك ديك الدوره الشهريه عندنا هنا اختي حب الرشاد. حب الرشاد اللي معروف انه واحد المكون اللي زوين بزاف، انه واحد المكون او واحد العشبه تتنقي، تتساعد على الحمل، تصايب لنا اختي. المهم اي حاجه كانت عندنا في الرحم ديالنا تتحيد. هاد حب الرشاد هذا عشبه اللي هو زوينه. وثاني مكون هو اختي دانون او لا رايبي او لا، المهم شوفي انتي واش تبغي رايبي ولا تبغي دانون، ديريها اختي في هاد الوصفه هذه. الوصفه غادي ديري
غادي تسناي ملي تفوت منك اختي الدوره الشهريه، غتجيبي هنايا معلقه ديال حب الرشاد غير صغيره ماشي كبيره. وحاولي اختي يكون منقي هذا حب الرشاد، انا هذا ديما منقيش، ولكن نتيا حاولي تشوفي حب الرشاد يعني جيبيه ونقيه في الدار، ومن بعد غسليه وهزي اختي هاد المعلقه هذه هي تتشوفي فيها هنا، غتهزيها وغادي ديريها هنايا في هاد الدانون. صافي فاش غادي ديريها في الدانون غادي تبقاي تخلطي بحال هكا اختي، غادي تخلطي وتقدري هاد الوصفه غادي تاكليها حتى الزوج ديالك ياكلها معاك، الزوج ديالك راه ما كاين حتى شي مشكل. ها شوفوا كي ولا يعني هذاك حب الرشاد يعني تخلط مع هذاك مع هاد الدانون هذا، وصافي ولا عندنا واحد المكون اللي هو زوين. شنو غادي ديري اختي؟ غادي تحاولي انك تغطيه وغتخليه ساعه، يعني فاش تخلي ديك الساعه بحال هاد حب الرشاد تيطلق في دانون، ومن تيطلق في دانون دوك المنافع حنا غناكلو، يعني غناكلو حب الرشاد ودانون غادي ناكلوه هكا كامل. انت اختي غادي تاكليه كما قلت لكم ملي تفوت منك الدوره الشهريه غتحاولي تاكليها اختي في العشيه، يعني في الليل ملي تبغي تنعسي صافي حتى تاكلي الماكله ديالك وكل شيء وتسالي تبغي تخشي في الفراش، حطي هذا اختي حدا راسك بحال هكا، ومني تجي اختي تبغي تخشي في الفراش كوليه وما تشربي من وراه حتى حاجه، لا ما لا والو. لا بغيتي تشربي كولي شي حاجه اللي هي سخونه وكوليها اختي، وحتى الزوج ديالك حتى هو ياكل معاك، حتى هو ديري ليه دانون وديري ليه واحد المعلقه ديال حب الرشاد معاك. والله يا اختي وتسناي في هذاك الشهر الا ما جابش لك الله ان شاء الله ديريها الشهر الاخر. هاد الوصفه زوينه بزاف بالنسبه للناس اللي بغاو يحملوا، بالنسبه للناس اللي محرومين من الذريه الصالحه، بالنسبه للناس اللي بغاو يسمعوا كلمه ماما. هاد الوصفه ليكم اختي، هاد الوصفه مضمونه ومجربه اللي هي الصراحه واعره بزاف. صافي اختي غادي تسناي تاكليها، وان شاء الله ضروري ما غادي ديري الجماع، حتى شي يسولوني تيقول لك واش نديرو الجماع ولا لا. ضروري اختي ديري الجماع ديالك ضروري في هذاك الشهرين ان شاء الله، والله يجيب لك التيسير. هادشي اللي كاين البنات، جوج وصفات، الاولى لتنظيف الرحم، الثانيه للحمل، وصفه تساعد على الحمل. هادشي اللي كاين البنات، وصفه اللي هي غزاله بزاف، وصفه للحمل. صافي هنا البنات غادي نسالي الفيديو ديالي وغادي نقول لكم السلام عليكم البنات حتى الفيديو الجاي ان شاء الله، وخليتكم على خير. فلا بغيتوا البنات دخلوا عندي هذاك الرابط ديال تيك توك ناو اللي دار دابا جديد، دخلوا ليه وان شاء الله تتوما غادي تبداو تربحوا الفلوس. ودخلوا عندي التيك توك العادي راه تنحط فيه تماك وصفات حتى هويا وصفات للحمل وكل شيء. ومرحبا بكم عندي كاملين. شوفوا هنايا البنات كي ولا شتو. صافي وبقيت تاكلي هكايا بالمعلقه، اولا ديري رايبي الا تتبغي رايبي حتى هو واعر الصراحه.